السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي مزيانه لهاد الوقيته ديال البرد. الوصفه هذه يعني كتكون من الثومه ومن الشريحه. كما كتشوفوا معايا هنايا الثومه. يعني هاد الوصفه هذه غتكونوا فايتين شايفينها. فقط بغيت غير نذكركم بها باش ديروها. فهي كما قلت لكم يعني مزيانه في هاد الوقيته ديال البرد. يعني كتفيد في يعني في السعال الكحه، وكذلك عندها بزاف ديال المنافع. كما كتشوفوا معايا هنا البنات، يعني كنقشر الثومه من احسن. يعني كناخذوا ديك الثومه اللي كتكون حمراء، فكناخدها كنقشرها وكنقيها وكنديرها يعني في الوسط ديال الشريحه. من احسن البنات تكون الثومه حمراء كما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو. من بعد البنات كناخد الشريحه كنقطعها هكا بالموس، يعني كنقطعها من الوسط. يعني كما كتشوفوا من احسن ناخذ ديك الشريحه اللي كتكون مزيانه كتكون معسله من الوسط. وكناخد واحد الفص ديال الثوم كنديرو هكا في الوسط ديال الشريحه وكنسد عليها وكندير هاد العمليه هذه حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي.
وبالنسبه للبنات هنايا الثومه اللي كانت شطط ليا، يعني عمرت كلشي شريحه الثومه وشريت ليا هذه، غادي نشدها حتى هي، غادي نديرها في واحد القرعه ديال الزيت وغندير معها زيت البلديه. المهم الا كان شي حبه ديال الثومه فيها شي حاجه كحله كنحيدو، خاص الثومه تكون نقيه، وكنديرها في زيت العود وكنخليها. يعني هاد الوصفه هذه حتى زوينه، يعني كتنفع للكحه، يعني نزلت البرد. بس البنات غادي ندير الثومه في هاد القاعه ديال الزاج كما كتشوفوا معايا، وغادي نخوي عليها زيت بلديه زيت العود وصافي، غادي نسد عليها ونخليها. بالنسبه للبنات هنايا درت الشريحه درتها كتفور في الكسكاس كما كتشوفوا معايا، راه طابت هي والثومه. غادي ندوز نطحن هاد الثومه هي يعني هي والشريحه. من احسن يعني نطحنوهم، يعني غير الا جاب الله معزتوهم بالفرشيط درتوهم مع زيت العود راه كتخسر، ضروري خاصها تطحن مزيان. صافي البنات، دابا ملي طحنت هاد المكونات هادو مع بعضياتها، غادي نجيب قرعي ديال الزاج. من الاحسن يعني نديرو هاد الخليط هذا نديروه في قرعه ديال الزاج باش كنحتفظوا به يعني واحد المده اللي هي طويله. غادي نبدا دابا، غادي نهز هاد الخليط هذا نديروه في قرعي ديال الزاج اللي يكونوا نقيين مزيان، ومن بعد غادي نخوي عليهم زيت البلديه. اذا البنات هانتوما يعني هاد الوصفه هذه المشهوره ديال التشريحه مع الثومه، يعني صراحه هاد الوصفه يعني ماشي يعني انا اللي درتها، يعني فقط بغيت نديرها لبناتي، وانا نقول علاش لا ما نديرهاش في القناه، علاش لا ما نشاركهاش معكم. يعني واخا لنا بزاف ديال الناس داروها قبل مني، ولكن انا يعني بغيت انني نديرها في القناه ديالي، بغيت نشاركها معكم، يعني نشاركها معكم بطريقتي. حيتاش هما فقط يعني كيفوروا ديك الشريحه وكيبداو كيمعسوها بالفرشيط ومن بعد كيخويو عليها زيت العود. الطريقه هذه انا جربتها العام الفايت، ويعني ما طولتش عندي بزاف، يعني دغيا خسرات. من احسن يعني نطحنوا الشريحه مزيان هي والثومه، وكنديروا معها زيت العود. يعني وقت ما خدينا يعني عويشقة من هذا الخليط هذا، ضروري خاص زيت العود تجي من الفوق، يعني ما خاصش زيت العود تخوى منها، يعني باش ديك زيت العود كتبقى محافظه لينا على هذه الوصفه هذه. فالبنات كنتمنى هذه الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. يعني من طبيعه الحال يعني فضلا، يعني ماشي الامر. وشكرا. صافي البنات، هما دابا الوصفات اللي حضرنا مع بعضياتنا، يعني ديك الكميه ديال
ديال الشريحه راه خرجت لي جوج قريعات صغار، وهذه واحد القرعه فيها زيت العود مع الثومه. يعني هاد الوصفات هادو كينفعوا في الوقيته ديال البرد،